السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هتكون معانا معلومة على الماشي، لكن معلومة مهمة جدا وإجابة لسؤال بتسألوه لي كتير جدا جدا وبيكون محير البنات والسيدات، وهو مقاسات الشال المستطيل. أتمنى أن فيديو النهاردة ينول إعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نتعرف مع بعض على 4 مقاسات للشال المستطيل. عندي مقاس سمول ومقاس ميديوم ومقاس لارج واكس لارج. في البداية ده مقاس سمول، وبعد منه مقاس ميديوم، بعدين مقاس لارج، واخر مقاس عندي بيكون اكس لارج، اكبر مقاس للشال المستطيل. وهقول لكم لو حابين تكبروا عن كده كمان هتكون المقاسات نظامها ايه. بالنسبة عندي للمقاس سمول، وده ميديوم، وعندي هنا لارج، وهنا اكس لارج. بالنسبة لمقاس سمول نقول ان ده يا بنات عرض الشال، لان الجزء الطويل في الشال كله بيكون هنسميه العرض، والجزء اللي فوق ده هيكون الطول. الطول عندي بيكون 28 سنتي، 28 سنتي متر، نكتبها بالعربي 28 سنتيمتر. بالنسبة لعرض الشال بالكامل هيكون 80 سنتي متر، هنا هنقول 80 سنتي. طيب بالنسبة للشال اللي هو مقاس ميديوم هيكون عندي الطول من فوق هيكون 40 سنتي، والطول هيكون بردك 80 سنتي. عفوا هنا ده الطول وده العرض، العرض بردك هيكون 80 سنتي متر، يعني هنا ده هيكون 40 وهنا العرض بالكامل هيكون بردك 80 سنتي. ما بيختلفش في العرض يا بنات، بيختلف بس في الجزء اللي هو اللي فوق ده في الطول. طيب بالنسبة لمقاس لارج هيكون عندي الطول من فوق 45 سنتي، وهيكون عندي العرض بالكامل 90 سنتي. نبتدي هنا بردك ان احنا ايه نغير في المقاس، يبقى ده 45 طول وبعدين 90 سنتي بالنسبة للعرض بالكامل. طيب اخر مقاس عندنا بيكون مقاس اكس لارج، عندي هنا بيكون 54 سنتيمتر، وهنا هيكون 108 سنتيمتر، يبقى ده 54 وهنا 108 سنتيمتر. طيب انا لو حابة ان انا ازود عن كده هنعمل ايه؟ بالنسبة لكل المقاسات سواء اكس لارج او 3 اكس لارج هيكون هي حاجة واحدة بس اللي انا هعمل، لان انا هزود 10 سنتي على الطول و10 سنتي على العرض، يعني اكس لارج. بالنسبة للطول نقول حتى نكتب الاتنين تحت، عندي في بالنسبة للطول بدل ما هنا هيكون عندي 54 لا هيكون 64، وعندي هنا عرض الشال 108 لا نزود عليها كمان 10 يعني 118 او 120 سنتي. تمام، طبعا بنتجاهل 118 وهتكون متر و20 سنتي متر. تمام. بالنسبة للمقاس اللي هو 3 اكس لارج هيكون عندي بدل 74 هيكون عندنا عفوا 64 هتكون 75. ده بالنسبة للطول، وهيكون عندي العرض 130 سنتيمتر. تمام يا بنات، ده بالنسبة طبعا لكل المقاسات الخاصة بالشال المستطيل اللي جاتلي كتير اسئلة عليه، وكتير من البنات بيكونوا محتارين هنعمله قد ايه. دي كل المقاسات الموجودة طبعا في اي جدول لمقاسات الشال المستطيل. اتمنى ان فكرة الفيديو تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.